We went into production with the Model S in 2012. Exceeded all expectations. There is still, in 2019, no car that can compete with the Model S of 2012. It's 7 years later. Still waiting. كم تدفع السهم شركة اليوم إذا تتوقع يصير سعره بعد كم سنة؟ خلينا نقول 8 سنين 9 سنين. $10,000. ايش قد تدفع؟ 1,500 2,000 $3,000. شلون إذا قلت لك حاليا هو $700؟ أنا أتصور مجموعة من الخبراء ممكن يتفقون وياه بأنه سعر سهم تسلا ممكن يوصل لهذا السعر إذا مو أكثر. سهم تسلا ممكن يوصل هذا الرقم بعد كم سنة وتتذكروني وتقولون والله يا أبا أحمد قال لنا. والجزء الأكبر من هاي القيمة ما تجي من موضوع الطاقة المتجددة أو من السيارات اللي تشتريها وتسوقها، يعني من البيت للشغل ومن الشغل للبيت وتطلع بها كسيارة عادية. الجزء الأكبر من هذه القيمة للسهم وللشركة كلها يجي من خدمة أنا شخصيا أنتظرها بفارغ الصبر حتى أشتري سيارة تسلا، ويمكن 2. ليش لا؟ أوكي، خلينا نتكلم عن هذا الموضوع بس بعد هذا الفاصل من إيفست. راح أتكلم عن رأيي واعتمد على النظريات وكلام خبراء، وراح أشرح لكم يعني شلون توصلت لهذا الرقم، وانتوا فكروا بالموضوع ورايا وقرروا وقولوا لي بالتعليقات. أتذكر سنة 2017 رحت معرض تسلا في إحدى المراكز التسوق في ولاية فيرجينيا بأمريكا. صعدت بالسيارة والبائع المختص يعني بدأ يشرح لي عنها، وأنا يعني كنت مبهور داخل السيارة والمقاعد والشاشة وهو يتكلم، وأنا بصراحة ما منتبه للكلام إلى أن قال فتشي وأنا دارت عليه رأسا. قلت له أوقف. إيش قلت؟ قلت لي يا مرت الأخ، وشرح لي بالتفصيل. وأنا من هاي اللحظة انتظر اليوم اللي يعني يتم الإعلان عن هاي الخدمة حتى أشتري تسلا، حتى لو أبيع بيتي. هاي أني. خلينا نتكلم على autonomous driving أو خلينا نسميها بالعربي القيادة التلقائية للسيارة. هذه بها 5 درجات. الدرجة الأولى تبدي من الصفر، اللي يعني ماكو بالسيارة قيادة تلقائية، يعني السائق يسوي كل شيء، هو يسوق السيارة يسوي كل شيء. وشوية الدرجات تضيف خصائص وتزيد من المساعدة في القيادة التلقائية، خلينا نقول تساعد السائق وتحتاج سائق حتى تكون يعني كاملة السياقة. الدرجة الخامسة والأخيرة هي سيارة تسوي كل شيء بنفسها، حتى ممكن يعني يمنع أنه يتدخل الإنسان بها إلا في حالات خاصة، أنه الإنسان نفسه هو يريد أنه يتدخل، وإلا السيارة ما تحتاج إنسان. هذا خيال وصعب الناس تتقبله، بس الحقيقة هي أنه في سيارة مثل تسلا بالقيادة التلقائية حتصير أنت أكثر أمانا إذا تخلي السيارة تقود مو أنت تسوقها يعني. Over time, we can get the probability of an accident, especially the probability of injury, to 10 times better than the industry average, like an order of magnitude better. So that's just a lot of lives saved and a lot of injuries avoided. So that's a huge priority for us. نسبة الحوادث لكل مليون ميل في سيارة تسلا لما تفعل القيادة التلقائية هي 0.3، يعني أقل من النص. في أمريكا نسبة الحوادث هي 2.1 للبشر لما يسوقون السيارة لكل مليون ميل. شوفوا، قبل 100 سنة من تقول للأحد عندك طيارة وتعال اصعد بيها وهاي تعتمد على قوانين الفيزياء وكذا، أكيد تخاف، لأن تقول شنو قوانين الفيزياء معود، هاي حديدة بالسماء، تريدني أصعد بشيء مثل هذا؟ لا طبعا أخاف. الآن اللي يخاف من صعود الطيارة يضحكون عليه. زين إذا قالوا هاي السيارة بدون سائق توديك لفلان مكان تصعد بيها، ممكن هواية من عندكم الآن يقولون لا أخاف. بس تصور قريبا نوصل مرحلة بسبب أمانها أنه ترفض تصعد بالسيارة لأنه بيها سائق. يكون ما عندك ثقة بالبشر، تكون ثقتك بالسيارة والذكاء الاصطناعي أكثر. Elon Musk out with a bold promise yesterday. He said there would be 1 million Tesla robo-taxis, I should say, on the road next year. And Phil LeBeau joins us.
هنا نجي للروبو تاكسي اللي هي الخدمة اللي تكلم عليها البائع بالمعرض مال تسلا اللي تكلمتكم عليه. هي الدافع الأكبر برأيي لتسلا حتى تصير قيمة أسهمها $10,000 أو أكثر بالعشر سنين القادمة، إذا ممكن يعني 3-4 سنين ما أعرف. خلينا نتكلم عن هاي الخدمة ببساطة شديدة. هذه خدمة منافسة للأوبر والليفت اللي هي شركات صارت يعني تعوض التاكسي العادي، وأيضا هي تمنح عن طريق تطبيق تستعمله بالتليفون مالتك، سيارتك تستعملها كتاكسي. وهذا يعني سوق متوقع توصل بالمستقبل للتريليونات من الدولارات. هذه التقنية موجودة بالتسلا، يعني سيارتك ممكن تصير تاكسي بدون ما تكون بيها. إيلون ماسك يقول هذا الموضوع متاح، فقط ننتظر القوانين اللي تسمح بيها، وحاليا يعني نشتغل على هذا الشيء، والموضوع بس يحتاج تحديث أبديت للبرنامج لا أكثر ولا أقل، بس ننتظر الحكومة توافق الأول. إيلون ماسك قال سنة 2019 قال إنه حيكون عندهم 1,000,000 سيارة روبو تاكسي بالشوارع. وطبعا موضوع الوباء يعني أخر هذا الموضوع. الشيبات أيضا ممكن يكون هو شوية متفائل زيادة عن اللزوم، بس إذا ما عنده التقنية ما يقول هذا الكلام. يعني مسألة وقت، الموضوع حيصير عاجلا أم آجلا. The average cost of running a car in the U.S. This is taken from AAA, so it's currently about 62 cents a mile. 13,500 miles, 250 million vehicles, adds up to $2 trillion a year. The cost of ride sharing is, according to Uber and Lyft, is $2 to $3 a mile. The cost to run a robotaxi, we think, less than 18 cents a mile. لما تشوفون يعني هذا المؤتمر لإيلون ماسك وهو يتكلم عن المقارنة بين تسلا والسيارات العادية، راح تلاحظ انه بالنهاية ما تحتاج غير سيارة مثل تسلا، لانه حتى لو عندك سيارتك الخاصة يكون ارخص انه تطلب سيارة روبو تاكسي من تسلا مثلا حتى توصلك المكان اللي تريده، من انه تستعمل سيارتك الشخصية فتروح كل مكان بالروبو تاكسي. ليش تتعب نفسك بالسياقة؟ ليش تصرف زايد؟ انت يكلفك اكثر اذا تروح بسيارتك. اذن الكل راح تستعمل هاي الخدمة، ولما الكل تستعمل هاي الخدمة الايرادات شنو؟ تزيد. يعني انت اذا اشتريت تسلا سعرها $38,000 حاليا اقل شيء، ممكن تخليها تشتغل لك تاكسي وتجيب لك معدل $30,000 بالسنة اذا مو اكثر. So the current cost of Model 3 robotaxi is less than $38,000. We expect that number to improve over time. And we're designing the cars. The cars currently being built are all designed for 1,000,000 miles of operation. The current battery pack is about maybe 300 to 500,000 miles. The new battery pack that probably going into production next year is designed explicitly for 1,000,000 miles of operation. وأيضا بيصممون السيارة ل1,000,000 ميل، يعني 1,600,000 كيلومتر، يعني مصممة بأن عمرها 1,000,000 ميل، يعني مو البطارية مداها 1,000,000 ميل، يمكن تكون مداها البطارية 500 600 حسب التكنولوجيا، بس عمر السيارة 1,000,000 ميل. يعني إذا اشتريت هاي السيارة ممكن ترجع قيمة فلوسها بسنة واحدة. خلينا هسه نحسبها بالأرقام. موضوع 10,000، افرض تسلا عندها 1,000,000 سيارة روبو تاكسي بالشارع، هذا معناه إيراد هاي السيارات بالسنة بدون ما تفكر بأي شيء عن يعني من تسلا، من لا تفكر بالسيارات مالتهم، لا تفكر بالموضوع الطاقة المتجددة، الطاقة الكهربائية اللي تولدها من الشمس، اترك هذا كله على صفحة، فقط روبو تاكسي. إذا فرضنا 1,000,000 سيارة بالشارع، مو 10 ملايين مثل ما يقول إيلون ماسك، خلال 8-9 سنين فقط 1,000,000 سيارة، 30,000 بالسنة، معناها أنت تتحصل $30 مليار عائدات للمليون سيارة. إذا 10 ملايين سيارة يعني 300 مليار عائدات عندك فقط للروبو تاكسي. هسا أنتوا قولوا لي إيش قد هي قيمة سهم شركة تجيب من خدمة واحدة من خدماتها فقط 300 مليار عائدات؟ فكر بيها. تسلا بالمقدمة حاليا في هذا المجال، وكل الشركات الباقية متأخرين عنها، لأن تسلا عندها سيارات بالشوارع وده تجرب كل الاحتمالات الممكنة، يعني تعلم الكمبيوترات مالتها للوصول للدرجة الخامسة للقيادة الذاتية، بحيث ما تحتاج سائق بعد. We've studied how much it has done to make autonomous happen, and I think
miles of data collected are now north of 30 billion miles. 30 billion miles, just Tesla. And I believe Google is 30 million miles. But in terms of making this, executing on this challenge, it seems like Tesla has pulled together the right people with the right data, with the right vision. المعلومات هي النفط الجديد، وتسلا متقدمة بهذا المجال عن منافساتها يعني بدرجة كبيرة كلش، وجربت وما تزال تجرب كل المشاكل اللي ممكن تحدث للسيارة بدون سائق وتعدلها للوصول إلى أفضل شيء ممكن بالسوفت وير مالتها. اللي موقف الموضوع هي القوانين. حاليا تسلا تقود أحسن من البشر، بس القوانين شنو يريدون؟ يعني يريدون يكون أحسن من البشر بكم مرة؟ بمرتين، 3، 10 مرات. هذا اللي ما نعرفه لأنه موضوع جديد وما محددين له القوانين. أنا شخصيا أتوقع الموضوع ممكن يصير بأي لحظة، ولا تستغربون إذا خلال أشهر أو سنة على الأكثر بعض المدن تبدي تسمح بها، والنجاح هيخلي الكثير من المدن الأخرى ينضمون لهذه المدن أيضا يسمحون بها. إذا تفكروا تقول إنه أنا ما عندي $38,000، إيلون ماسك يقول أنه مستقبلا نسويها أرخص لأنه نقلل المصاريف، نشيل السكان بالعراقي السكاني اللي هي عجلة القيادة، نشيل الدواسات وتصير بحدود $25,000 لأنه هي تقود نفسها ما تحتاج عجلة قيادة. طبعا بأمريكا ما حد يدفع كاش، يدفعون $1,000 الباقي يقسطوها لكم سنة. وإذا ما عندك حتى هاي الإمكانية، شركة تسلا يقولون نحن مستعدين نأجرها لك. وإذا حتى ما عندك فلوس إيجار، شو أسوي لك بعد؟ روح اشتغل وجمع فلوس.